أول واحد إنه خلاص تعودنا على المنطقة، ثانياً أهلي وأخواني، ثالثاً إذا أعطوك مبلغ أكبر تبعد عن الأهل، ونحن عاداتنا وتقاليدنا ضروري إنك ترتبط يعني بشخص يتفرغ معك ويظل يجالس معك، يعني ارتباط بالعادات والتقاليد. لهذا السبب يعني أفضل إنك يعني أهلك واحدة، ثانياً واحدة إنك يعني لو تعبت نفسك مش عارف تتعب واحد جنبك. يعني الغابلات، الحالات الولادة، النزيف، الحالات الصعبة اللي قدام كمان تركيب دم، يعني حالة طارئة مش موجود معنا يعني بنت دم، ولا بنعمل تركيب دم إذا هي اسمه، وكمان عمليات القيصرية اللي تتحول، ولا كل الأعمال الرنباهي، يعني الفحوصات الأولية كما فحص البول، كما فحص الدم، كما فحص السكر. هذه الفحوصات الروتينية للحوامل بالنسبة للحوامل، وأثناء الولادة نفس الفحوصات نعملها لهن، إلا في حالة إذا طلعت الفصيلة سالب، يعني هذه وهي بكرية، في هذه الحالة نتجاذب، يعني إذا وقع نزيف ونحن مش معنا بنت دم نحولها إلى مركز آخر متأهل أحسن مننا. حالات يعني نشتي مكان عمليات والفحوصات يوفروا لها وبنت دم، يعني تطورت حاجات بسيطة. أما الاسم الحاجات المطلوبة يعني كلها الأدوية، في بعض الأدوية مش متوفرة بالشكل المطلوب وفي إقبال معناته، لكن بس الأدوية مش وفروها لنا بالشكل المطلوب. نشكر المنظمة على ما قدمته لنا من حوافز رمزية، ووفرت أدوية ما به أفضل، والغل نطالب المزيد لأن في حالة أسوأ وفي ظروف الناس أحسن. ونشكرهم معناته في حالة تقديم المشورة نقدمها نحن كعاملين مش متوصل، لو يجيبوا لنا يعني تلفزيون علشان يشرح لهم هذه الحاجات والاسم البيانات مشان يشرح اسم بطريقة أفضل، يعني عاد باقي الأدوات الإعلام، يعني مشان تلفزيون على شاشة علشان إحنا بنقدم ونحن من أبناء المنطقة، بس هم عاهم لو وفروا هذا أفضل، يعني فوق المعلومات اللي نحن نقدمها كما مشورة للأطفال، الرضع، المرضى، الحاجات كثيرة نحن بنقدم هذه، لو كان عادي شاشة أفضل تقدم، وأدوات لو جابوا أدوات وحفزوا معنات الاسم، لأن نحن بنقدم بدون أي حاجة. لما بيجي أقدم مشورة للأم المرضع تقولها ما تنديني هذا الشعير حقش مش مستفيدة منه كثير، يعني يشتوا حاجات ثانية يحفزوها. في بعض المنظمات يعني بتجيب حاجة للطفل معنات المولود كما ملبس كما حاجة أثناء الولادة كما، يعني يفضل. الدوافع اللي خلتنا نشتغل بهذا المكان هو حاجة الناس والمنطقة للرعاية الصحية الأولية والرعاية الصحية بشكل عام. فكون هذه المنطقة منطقة كبيرة وتعاني من فقر شديد ونقص في الكادر الصحي من أطباء وأخصائيين ومراكز صحية حتى على المستوى الخاص، فلا يوجد يعني تقريبا بالمنطقة هذه كامل لا يوجد حتى أطباء عموم في هذه المنطقة. يعني نحن كنا أول من اشتغل بهذا المركز، وحتى بالأماكن الخاصة ما فيش أطباء، فتتفاجأ أنك تلاقي أمراض مزمنة من دون متابعة، أمراض من دون متشخصة لا من طبيب ولا من أخصائيين. فهذا يحفزنا على العمل ونقدم ما بوسعنا للمواطن، وإن شاء الله نكون قد المهمة. التحديات اللي نواجهها في عملنا هي التحديات اللي بنواجهها كإمكانيات طبية في التشخيص وفي العلاج. فعلى سبيل المثال هنا في كمية كبيرة من المرضى نستقبلها كل يوم، وبرضه في نقص في المعدات الطبية من أدوات نختبر، من علاجات، من
من إمكانيات تسهل للطبيب أن يشخص المريض بشكل أساسي ويساعده. ثانيا المرضى من مناطق متفرقة وبعيدة وحالتهم الاقتصادية تعبانة، فصعب انه يجي يتابع او انه يروح مكان ثاني يعمل فحوصات باماكن بعيدة نظرا للفقر والمواصلات وبعد المسافة. والعلاجات هي بتشكل لنا عائق كبير نحن مع المرضى، وخاصة انك يجي من مكان بعيد عشان يقابل طبيب وانت تقول له تروح تعمل الفحوصات بمكان كذا الفلاني وتروح تجيب العلاج بمكان، فهو يشعر باليأس المريض نفسه وانه ما يترددش على المكان، وهذا امل الوحيد طبعا خاصة المناطق هذه. يعني انا كمستوى الشخصي اني بقابل كل يوم حالات من شتى انواع الامراض ومش متشخصة من قبل ولا بتستخدم علاجات ولا بيتابعوا مع أطباء، فأنت كل يوم بتقابل حالات متنوعة وجديدة من كل الأمراض الطبية. الرسالة اللي نوجهها للمنظمة والدول المانحة لمشروعنا هو أن نتطلع منهم في تطوير المشروع، وألا يقف عند هذه الطموحات اللي هي رعاية أولية وتقديم. فالمنطقة تستحق، والناس هنا يعانوا من فقر شديد، ومش ما بالغش بالكلمة دي، ناس يعني خلاص ممكن يسيب المريض بالبيت وبيخليه يموت لأنه ما عنديش إمكانيات إني يعالجه أو إني يوديه عدن أو لاحق أو أقرب مراكز صحية خاصة، عكس بقية المناطق الثانية. فتعتبر هذه المنطقة أفقر منطقة تقريبا منطقة ردفان كامل. فنحن نطلع أن يكون عندنا أخصائيين، عندنا تمديد، عندنا قسم تغذية، حالات التغذية كبيرة جدا، أرقام كبيرة هنا، وأيضا حالات الباطنية، الأمراض المزمنة، الحالات اللي تحتاج تمديد. نتطلع أن يتأسس المكان، تأثيث المكان من أمامك المبنى شبه متهاتك، يعني على السنين السابقة اللي كان فيها شغال. فتأسيس المبنى وتجهيز الكوادر والطاقم الطبي هذا بيكون إنجاز كبير وبصمة لن تنسى إن شاء الله.